عبالكم البنات نهار الجمعة. تعرفوا الخدمة تاع الدار وكل والميناج وياسر حوايج نهار الجمعة، بما انه خاصة انا يعني نخدم على بالكم. يعني عندي الويكند لازم ندير فيها ميناج. بدينا اليوم تاعنا بهذا الفطور، يعني تركي فطور خفيف. كنت درت فيه البنات عظام مقلية، وحطيت لي توست، وحطيت في هذاك البلاطو باتي فرماج مكسرات وطماطم وزيتون وخيار كيما تعرفوا. نحب ديما يتابعوني في الانستغرام يعرفوا باللي نحب نفطر كيما هكا. قليل ونشرب حليب البنات باسكو انا اصلا ما نشربوش. من بعد البنات نروحوا دركا للخدمه تاع الدار. بعد الفطور البنات رحتوا لا شامبر، بديت بها هي الاولى، كل مره نحكي البيت. بديت بلا شامبر البنات، نحيت كلش ومسحت الغبره. شوفوا راني شاركتكم هذا الروتين باسكو ديما يسقسوني البنات. آم، كيفاش منظمة بين الخدمة والدار وكل الميناج الكبير نديرو في الويكاند البنات، والباقي الايامات نمسح بركة ولا كل مرة ندير حاجة. بالنسبة لشامبر تاعي المبل تاعها نمسح طبعة، نعقب عليها. ابخي البنات نمسح بلانجات باسكو شفتوها بيضة. بعد البنات كنت نحيت هنا الفريش تاع السرير كامل واسبيريتو بالاسبيراتور. بالنسبه اللي سقسوني على الاسبيراتور تاعي وش هي، اسمها رايلون، ماركه جزائريه. هذه البري تاعها طايح خلاص، ملاحه عجبتني. كاليتي تاعها تهبل وتسبيري بيان وقويه. وفيها 3 بياس، هذه صغرونه اللي تشوفوا فيها تاع الفراشات، وواحده الكبيره تاع الزريبه والارض، وكاين كيف كيف تاع لي فوتي. من بعد البنات جيت الكوافوز، نحيت هكا كلش كيف كيف مسحتها. من بعد ما مسحت المبل تاع لا شامبر كامل البنات، هزيت كلش ودركا باه نسبيريها كيما شفتوا لاسبيراتور ندير بها حتى الارض. هي تاع غبار بركه البنات، تاع غبره بركه، مي نسبيري بها الارض يعني مش للماء، نحي منها هذيك الغبره. وعلى بالكم خاصه انه انا تاعي كيما تشوفوا فيها ابيض تحت من الغبره وتبان فيها كالوسه. من بعد البنات رحت هنا البيت القعده. شوفوا راح نهز اول حاجه هذو نبدا بها، نمسح طاب الباز تاعي. ومن بعد جيت البنات باه نمسح طاب التلفزيون. شوفوا تدخل لي الغبره جراف لداري، وخاصه انه المبل تاعي كله ابيض تبان عليه خلاص البنات. يعني وحله فيه كي الابيض كي نوار، يعني كيف كيف. من بعد جيت به نسبيري الزربيه. هذه مش الزربيه اللي جبتها معايا في الجهاز تاعي، اللي جبتها معايا في الجهاز للبيت. هذه حرقت لي البنات للاسف. غابتني خلاص باسكو نحبها جايه سامبل وما لقيتها غير بالسيف. مي معليش، هذيك البنات اللي فرشتها بعثوها لي كادو مع لي فوتاي. بعد البنات هزيت كلش وسبيريت الارض ورحت للاول البنات ما سبيريت الزربيه. من بعد دخلت للصالون البنات، درت لي فوتاي وهزيت هكا الحوايج ومسحت هكا الغبره تاعها، وبه نسبيري الزربيه وكيف كيف اسبيريت شويه لي فوتاي، مع اني ديجا درتهم في العرضه، مي قلت لازم نديرهم باسكو الغبره تدخل لي للدار. من بعد البنات جيت هنا للدوش باه نغسل هذولي طابي تاع لا شامبر البيض، هذوك تاع الفوري تعرفوهم، ما نصورهم لكم. نغسلهم البنات تاع الماشين لافي. وشوفوا كيفاش نحكهم، باش نعطيكم فكره. نحكهم بايدي هكا. نحاول نحك بيان كيما راكم تشوفوا، زي هكا يتغسلوا. بعد كي يشوفوا يرجعوا كيما كانوا في الاول. بعد ما كملتهم هما نشرتهم، رحت باه نكمل الدوش، مسحت الكباس كامل. لو كان يبقى كون غير يعني جات الدار كي تنظفيها تبقى كيما راها. بصح الله غير، بتعرفوا الدار الغبرة وكل واحد عايش فيها لازم لها تنظيف ديما يعني.
كملت هنا البنات الدوش، ومن بعد رحت للتسياق باه نسيق الدنيا. شوفوا البنات سيقت هنا، يعني درت تسييقه هكا كبيره. باسكو على بالكم يعني هاي الويكند كل سمانه لازم ندير هكا تسييقه في ساير الايام هاني نمسح. الجو هذا اليوم البنات كان محلاه محلاه، هذاك عليه هويت الدار كلها. اصلا انا كي نشوف الجو هكا نحب غير ندير ميناج للدار ونحل التيوق كله ويدخل الهواء والشمس تضرب في الدار. الله الله علي كيف. اخر حاجه الكوزينه البنات، ومن بعد رحت نرجع في الحوايج. رجعت لي طابي تاع الدوش، بدلت البشكير تاع وجوهنا. ومن بعد رحت للشومبر. دخلت هنا البنات دخلت المخيط باسكو حطيتهم يتشمسوا، ونص غسلتهم وبدلت حتى المخيط باسكو عندي بالدوبل. جيت باه نبدل الفريش. شوفوا ننصحكم العرايس كثروا لي بارير والدرا، اخذوكم من هاك الفراجات الغاليين اللي يجوا ثقال وكل. انا ديت زوز وشيت لي عزوزتي واحده، ما حبيتهمش خلاص، مش ما حبيتهمش، هما ملاح انيقين كي يتفرشوا ما يعلوا، ما تقدروش ترقدوا فوقهم. يعني ملي زوزت وانا نفرش في لي بارير الدرا هما اللي يساعدوني. وبالنسبة لبنات لهذا الفريش ماهوش مشري مخيط، ننصحكم كيف تخيطوا احسن باه يجيكم القماش كي نقولوا بالوفرة، باسكو اللي يتباعوا برا يجوا ناقصين. زي انا شريت زوز ولا ثلاثة جوني ناقصين على المطلع تاعي، يجوا صغار وزيد ما همش براتيك، والكاليتي تاع القماش ثينا مش كيما تخيروها على ايديكم. بالنسبة للبنات اللي سقسوني على الانستغرام تاعي نخليه لكم في صندوق الوصف، اسمه ريهام ستايل كما اسم القناة. ومن بعد البنات هنا نستعمل هذا البغيم تاع تالين، ياسر ريحته تهبل، هدرت لهم عليهم في الانستغرام. كنت جبت من عندها هذا تاع الياسمين، وجبت من عندها واحد بالعود العنبر كيما البخور هكا. مرة جاية نوريهولكم، تحبوا نخلي لكم لاباج تاعها في صندوق الوصف، تكوموندو من عندها ياسر يهبل ياسر. شفتوا قرعة كبيرة وتحكم خلاص، وريحته تهبل تهبل تهبل، عجبني تاع صح يستاهل. بعد ما كملت الدار وكل شيء كنت شوفوا ريحة الدار وش نقول لكم. بالكم هنا وين نحس بالراحة النفسية، انا نرتاح غير كي نسيق داري وننظفها. ومن بعد البنات نشرت القش، كنت غسلت الفراشات اللي دغاو واللي طابي كيما شفتوهم البشاكير وكل نشرتهم. الجو يهبل هذاك عليه صورت لكم، مش قصدي يعني نصور لكم القش منشور. ومن بعد ما كملت الدار وكلش، والغدا كنت درت عجة تاع مرقايس، حاجة خفيفة البنات ما صورتش باسكو ما كفانيش الوقت. بعد الدوش لبست هذه البيجامه، حبيت نوريها لكم عليه باسكو سقسيتوني عليها المره اللي فاتت. كي حطيت لكم لبستها في الليل نهار الكبش تاعي. هذه البيجامه هاني صورتها لكم البنات، جايه في الفيولي. نروحوا للعشاء البنات، راح ندير صالي وسوق. بالنسبه للصالي تاعي اول حاجه وجدت الحشو. بالنسبه للحشو حكمت بصله كبيره قصيتها مكعبات صغار، حطيتها في الزيت قليلي بيان حتى ذبلت، وزدت عليها كعبه طماطم مقصوصه مكعبات، زدت عليها ملعقه صغيره تاع طماطم، فلفل اسود وفلفل احمر وكركم، وزدت عليها معدنوس، خلطتهم البنات وملح، وخليتهم هكا شويه يتقلوا لي حتى نشفت من هذاك الماء تاع الطماطم. بعد ما طابت طفيت عليها وزدت لها هنا البنات علبه تاع طون تاع زيت، تحبوا تزيدوا تحبوا ما تزيدوش، اذا ما عندكم مش تحبوا تزيدوا لها العظام طيبه في الماء مقصوصه صغيره كيما حبيتوا. خليتهم يبردوا البنات، ومن بعد رحت نوجد في لاباط. بالنسبه لاباط احتجت هنا كيس تاع حليب يكون دافي، وزدت لهم ملعقه كبيره تاع خميره الكسره، وزدت لهم ملعقه كبيره سكر، خلطهم مليح بالفويه حتى تجانس لي الخليط. بعد راح نغطيهم ونخليهم 5 دقائق حتى يخمر لي الخليط، 5 دقائق برك. من بعد نحل عليها كما تشوفوا فيها هنا خمرت. راح نزيد عليها بيضه كامله، 2 ملاعق كبار تاع زيت نباتي ولا تحبوا زيت زيتون كيما حبيتوا، نزيد عليها الملح، انا هنا درت ملعقه صغيره وشوي، خلطهم بيان بالفوي. ومن بعد البنات نبدا نزيد في الفرينه، هنا راح ندير الفرينه ونخلط بالفوي حتى يبدا يتماسك لي الخليط، واللي مانيش قادره نخلطه بالفوي. ومن بعد نبدا نخلط بايدي. بالنسبه للعجينه تاعي البنات لازم تكون متماسكه، ماهيش هذيك الطريه خلاص كيما تاع البيتزا، في نفس الوقت مش هذيك اليابسه. من بعد ها هي البنات لاباط تاعي، من بعد ما خلطتها راح نزيد لها هنا ملعقه كبيره تاع زبده، ونبدا نعجن باش ندخل هذيك الزبده تاعي في لاباط.
نحطها هنا ونغطيها بكيس البنات ما يكونش ملامسها باه تخمر، ونغطيها ونحطها بحذا الفرنو ولا بلاصه سخونه باه تخمر لي غير تطلع البنات. راح نحي لها هذاك الكيس البلاستيكي، ومن بعد راح نكسر لها الخمور. راح نشكلها هنا حربوش طويل، وراح نقسمها البنات حوالي 12 قطعة. انا جتني كبيرة كي درتها 12 قطعة، نتوما ديروا اكثر به ما تجيكمش كبيرة، هيجي شوي صغيرون خير باسكو الكيس انا تاعي كبير. نتوما من الاحسن ديروا كيس تاع 220 مليلتر. ومن بعد شوفوا كل واحدة ضربتها هكا البنات بالقراص تاعي، درتها دويرة وشكلت مثلث بالحشو هذاك تاعي، ودرت فوقها فرماج رابي. تحبوا اي نوع من الفرماج ديروا يمدلها ذوق مليح. ومن بعد شوفوا كيفاش نقفلها البنات هكا على شكل مثلث. نحاول نقفل مليح هكا العجينه بصباعي، بعد ما نقفلها نزيد نضربها هكا على الجهه الاخرى. نحطهم في البلا تاعي، درت تحت ورق الزبده تحتهم، ولا تحبوا تدهنوه. راح ندهن هنا بالبيض، من احسن الاصفر صفار البيض بركه. ومن بعد درت فوقهم كمون، ودرتهم في الفول البنات. حليت عليهم من تحت غير حماروا لي من تحت، زدت حليت عليهم من فوق. هاي البنات برك باه نوريلكم بلي كيف تقفلوها، لازم تهبطوا العجينه تاعكم هكا مليح باه ما تتحلش ليكم في الفور. واللي بقات لي هكا لاباط باسكو قلت لي كبار، درت لها الفرماج من فوق جو ياسر بنان. انه درت صاليه يعني لازم معاها لا سوب ولا جيلي، وبما انه الزوج ما ياكلش الجيلي وليت قلت خلي ندير معاها لا سوب. البنات درت بوان كاسي. حكمت هنا كعبه تاع بصل، قصيتها مكعبات، حطيتها تقلت لي مليح في الزيت حتى ذبالت. ومن بعد حكمت بوان كاسي تاعي غسلتها وزدتها معاها خليتهم يتقلوا. ومن بعد الفيح نحتاج الا فلفل اكحل والفيح مخلط وكركم وملح. البنات تحبوا ديروا معاها سناريه ديروا كما حبيتوا. قلت لي هنا ومن بعد مرقتها بالماء خليتها حتى طابت ورحيتها. تحبوا كي ترحوها تزيدوا لها شوي معدنوس ترحوها معاها كيف كيف تجي ياسر بنينه. انا نموت عليها كيف ديروا لها زيت زيتونه. وهذا هو كان عشانا. الفيديو تاعنا تاع اليوم قطع السكر ان شاء الله يكون عجبكم، وان شاء الله في الفيديوهات الجاية نشارككم وصفات اكثر، نشارككم تحضيرات رمضان ومشترياتي للشهر الفضيل ان شاء الله. ربي ان شاء الله يجينا بالصحة والعافية، لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. حبيت نشكركم على تعليقاتكم الجميلة، راني نقرا فيها كل، حتى اذا ما رديتش عليكم راني نخليكم قلب باسكو ما نقدرش نرد عليكم كامل. اي حاجه تقدروا تبعثوا لي ميساج على الانستغرام تاعي اسمه ريهام ستايل كما اسم القناه قطع السكر. خلي لكم الرابط تاعو في صندوق الوصف. نحبكم ونموت عليكم في امان الله.